طبعا الكلام عن مسلسلات رمضان كل واحد بيتكلم من منظوره الخاص، واحنا برضو هنتكلم من منظورنا الخاص. عمليات التجميل في مسلسلات رمضان، طبعا كلنا خدنا بالنا ان كل نجمات مسلسلات رمضان عدوا على دكاترة التجميل قبل ما يبدأوا شغل. بمعنى اصح كان سيزون عند الاتنين، عند الفنانين وعند جراحين التجميل. طبعا في حاجات باين قوي انها اوفر وكل الناس علقت عليها طبعا وكانت واضحة زي الشمس، وفي حاجات تانية ما بانتش، كانت بسيطة عدت. في حاجات تانية كانت حلوة بس مش باين انها عمليات تجميل، بس احنا بنعرف طبعا عيب شغلنا. احنا كدكاتره التجميل عامه يعني بنعرف شغل بعض كويس جدا. يعني ده مثلا صدر محمد سامي، مناخير هاني زهران، شفايف رامي مسعد، سمانه سيد معوض. على فكره بقى انا مش عامله ولا عمليه تجميل. رودي، ده دكتور تجميل، شكلك وحش. حمزه. واللي مش عارف مين اللي عاملها بس حلو. الخلاصه من الموضوع ده، لو حابب تعمل جراحه تجميل ما تعملش الاوفر، خليك في المعقول. الافوره اكيد مش حلوه الا لو عايزه تبقي ترند. الوسطيه دايما هي سر الجمال، وان الناس تشوفك حلوه مش اوفر. وده برضو رايي الشخصي، ان المريض يخرج من عند دكتور جراحه التجميل محدش ياخد باله هو عمل ايه.